السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جبت لكم هاد الشربات يا خياتي. واش نحكي لكم، déjà كنت حطيت لكم فيديو من قبل وكانت عجبتكم بزاف. اليوم درت لكم شوية تغييرات منها، والبنه ما شاء الله خير من تروحوا تشروها برا، راهي غالية. هذيك 10,000 اللي تروحوا تشرو بها ريتلا، تقدروا تشرو السكر وتشرو بها القارص، حبه ولا زوج تاع قارص، وانتو خدمتوا الشربات تاعكم، زعما ما طيح لكمش غالية ودير لكم كمية لاباس بها. شوفوا، نحكموا باسينه نديروا فيها كاس تاع سكر يكون معمر خياتي، هذاك الكاس لازم يكون معمر مليح حتى يدفق، فهمتوني؟ نديروا هذاك الكاس تاعنا في الباسينه، نزيدوا له نص كاس تاع عصير ليمون، حكموا زوج حبات تاع قارص عصروهم وصفيوهم، يديروا لكم نص كاس تاع عصير ليمون. نزيدوا مغرف صغيرة ماشي معمره مليح تاع l'acide هذاك ليستريك، هذاك يتباع عند مول الحلويات وكامل اللي يبيع صوالح تاع الكاطو. دوك هنايا هاد المرحلة الاولى نديروا ريتله تاع ما، تحكموا تعمروا ريتله ونص تاعكم، تفرغوا الريتله الاولى، تخلوا النص جانبا. دوك نخلطوا كامل هاد المكونات بالروبو. هنا لازم لكم ال bras mixeur parce que بال fouet تعياو وانتم تخلطوا، لازم هذاك السكر تذوبوه تماما مع الماء. دوكا نكملوا هذيك نص ريتله تاع الماء تاعنا. شوفوا الوصفة تاعنا تاع اليوم سهلة وما تشدكمش كامل خياتي، 5 دقائق وانتم وجدتوها. تزيدوا هنا مغرف كبيرة تاع مستحلب الليمون، هذاك l'arôme déjà راهي تبع 10,000، يعطيك كمية الله يبارك، ديري بها شحال من خطره، يديرلكم لون شباب، même le goût يديروا شباب في هاد الشربات تاع اليوم. نكملوا نخلطوا بال bras mixeur. دوكا هنايا نزيدو نص كاس حليب. هذاك الحليب تاعنا لازم يكون بارد البنات، فهمتوني؟ لازم يكون بارد مليح باش ما يديرلكمش هذاك الكوتل. دائما اللي تخدم شربات تقول كي ندير الحليب يقعد لي هذاك الكوتل وكامل. نتوما ديروا الحليب تاعكم بارد وفرغوه غير بشوية كيما راني درتو انا دوكا، وقعدوا خلطوا بال bras. زعما عملية سهلة، قلت لكم 5 دقائق والشربات تاعكم تكون واجدة ما شاء الله. وشنو نقول لكم البنات، هاد الشربات ما تنشربش زعما غير تخدميها من تشربيها، لا لا. دوكا تبان لكم خفيفة بصح زعما تخدموها صباح كيما انا دوك نط الصباح خدمتها، نشربوها ان شاء الله على الفطور، تجي ما شاء الله. تقدروا ديروا 5 ريتلات ولا وتخلو في الفريجيدار كل يوم تشربوا خياتي، واحد البنه واش نحكي لكم. ما تنساوش الصدقة خياتي، كيما هكا قرعه شربات تصدقوها لواحد اللي ما عندوش ولا يبرد بها قلبه، ولا غير 1000 حسنه كيما نقولوا. ان شاء الله تكون عجبتكم الشربات تاع اليوم. واش نقول لكم خياتي، اللي اول مرة تزور قناتي فعلي ديري الاشتراك، فعلي الجرس باش يلحقكم كامل الجديد. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، ولا غير بنينه يا خياتي، بنينه بنينه ما نحكي لكم. شوفوا دوكا راني نوريها لكم هذا وين خدمتها، سمات كاي خفيفة. من بعد دوكا من العشية يروح لها هذاك البيوضيه وكامل تزيان كيما نقولوا، ولا غير جات شابه صدقوني. سيوها خياتي. واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم. الى الملتقى ان شاء الله، نزيد ندير لكم وصفات واحد اخرين شابين. وانا اللي عجبتني سهلة، كلش في باسينه و bras mixeur وانتم كملتوها. تحبوا تزيدوا لها براج هكا تاع قارص زيدوا، ليكم الاختيار تزيين. تهلاو في روحتكم خياتي. مع السلامة.